السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكمل درس الموديول 3 الغوريثم اي بروغراماسيون. بالنسبة غادي ندير معكم واحد جوج امثلة ديال التمارين، والامثلة الاخرين او التمارين لي زيكزيسيس الاخرين اللي دارهم في الدار يصيفطهم لي في الخاص في الواتساب ديالي الخاص باش نقارن معاه الاجوبة ونصحح معاه ما امكن التمارين. اذا على بركة الله غادي نبداو. آه، باش تفهموا اكثر نبداو بالتمرين الاول. التمرين الاول exercice 1. Donnez l'algorithme de la somme des deux nombres. اذا غادي نمشيو للصفحه الوورد، سواء ان ديروا التلميذه او التلميذ في البغيون يعني في الوساخ، في ورقه بيضاء، او يمشي للوورد او البلوك نوت او كاع لي لوجيسيال ديال لو تريتمون دو تكست معالجه النصوص. اذا بالنسبه لاكزرسيس 1 نكتبوا اكزرسيس 1 deux points, donner l'algorithme l'algorithme de la somme de deux nombres. De deux nombres. غادي نبداو على بركة الله. إذا قلنا لكم بأن l'algorithme il est composé de trois parties، يتألف من ثلاثة أجزاء. الجزء الأول اللي هو مهم هو لونتيت، ولونتيت دائما كنديرو كلمة الغوريتم. الغوريتم الغوريتم ونديرو لو بروبليم ديالنا هو لا سوم، بغينا سوم. اذا الغوريتم سوم بوان فيرغول اونتري. نمشيو لابارتي الجزء الثاني اللي كيتعلق ب لابارتي ديكلاراتيف. لابارتي ديكلاراتيف اللي غادي نديكلاريو فيها لي فاريابل ديالنا. اذا فاريابل غادي نكتبوا له مو فاريابل. اذا عندنا المتغير هنا، ليس ما عندناش من ناحيه لا سوم، اذا ما ناخذوش لا كونستانت، ناخذوا فاريابل. فاريابل دو نومبر، يعني شيفر 1 شيفر 2. نسميوهم ا اي بي، نسميوهم اكس يكريك، كل واحد على حسب. اذا حنا غادي نمشيو على حسب لابريفياسيون سي 1. اذا شيفر واحد فيرغول شيفر 2 فيرغول متغير. اذا الشفر الاول لو نومبر الاول متغير، ولا الشفر الثاني متغير ثاني، ولا غادي نسميهم ا فيرغول، نختصروا كاع بي دو نومبر فيرغول فيرغول، وناخذوا سوم نسميوها اس. اس هي متغير. اذا كلهم دو بوين، ce sont des nombres réels. réels غادي نديرو réel بوان فيرغول. اذا ها لا بارتي ديكلاراتيف درناها. اش باقي لنا؟ باقي لنا الاهم الحاجه هي لو كور، الجزء الاخير والثالث اللي هو لو كور ديال البروغرام. دائما قلنا لكم كيبدا ب ديبي. ديبي انتري. اذا لو بروغرام ديالنا غادي نقولوا ليه écrire. نقدر نزيدو شويه سميتو écrire l'écriture ديال لي نومبر ديالنا كي سون فاريابل هنا المتغير. écrire حل القوس، نفتحوا هاد الكيومي هادي اونتري. اذا سي اون شين دو كاركتير. اي حاجه اونتر كيومي راه قلنا لكم في الطابلو، عندكم داك الجدول اللي في الدرس سمينا لي chaîne de caractères. Entrée
la valeur ديال لو نومبر الاولاني لا valeur de A. دو بوان ولا نديرو الكيومي ديالنا ونسدو القوس. اذا كنقولو الالغوريثم يعطينا لا فالور القيمه ديال العدد الاول اونتري لا فالور دو A le nombre A le nombre variant A point virgule entrée. نمشيو ليغ نطلبو منه انه يقرا لينا. اذا لا ليكريتور احنا غادي نتعرفوا في الدرس اللي جايين الدروس اللي جايين ان شاء الله كومون شنو هو الديفينيسيون ديال باش كنديفينيو لا ليكريتور و لا ليكريتور ولا ليكتور ديال لي نومبر ديالنا او لي فاريابل. ليغ entre parenthèses le nombre A point virgule. اذا احنا الالغوريثم كيتسنى منا نعطيو ان نومبر اللي هو A الاولاني نقول له اكرير كتكتبو كتعطي له النومبر و لو بروغرام او الالغوريثم غادي يقرا لينا ليغ A. نمشيو بنفس الطريقه غادي نديفينيو لو نومبر écrire حلو القوس entre guillemets entrer le او لو نومبر ولا لا فالور B لا فالور الثانيه اللي هو لو نومبر 2 B دو بوان entre guillemets ونسدو القوس ديالنا بوان فيرغول entrer. نفس الشيء غادي نديرو. اذا هنا ليغ بي لا فالور ديال العدد الثاني هو بي اللي اختارينا هنا بي او بي. ممكن اي وحده واي واحد فيكم ياخذ اكس ايغريك او لي كاركتير اللي بغا. غير ليسونسيال هو في لا بارتي ديكلاراتيف نديكلاريو هاد لي نومبر باي كاركتير اختارينا سواء ا بي سواء اكس ايغريك سواء سي ان سي 2 الى غير ذلك. اذا عيطنا درنا ليكريتور ولا ليكتور ديال ا و بي بقى لنا دابا بقات لينا لا سوم اس. اش قلنا لا سوم ايت ايغال ا بلس بي. في الالغوريثم ما كنديروش تساوي ما كنديروش ايغال اس ايت ايغال. غادي نديروها في البروغرام ان شاء الله بحال من بعد. غادي نمشيو بالنسبه ليا حنا بالنسبه ليا انا هنا الوورد غادي ندير انسيرسيون فورم ونعيطوا لافيكتاسيون. لافيكتاسيون اللي قلت لكم كتكتب على شكل اون فليش بهاد سميتو. اذا دائما لافيكتاسيون غادي نغير ليها الاتجاه لا فلاش فير اس ونختار ليبيسور تكون كبيره شويه باش تبان. ها هي. اذا اون افيكت حتى اللون بغيت نبدل ليها اللون نغير ليها اللون نغير توجور كونتور دو فورم ديما في اذا اش درنا هنا اون افيكت اس la valeur le contenu ديال A plus le contenu ديال B point virgule. اذا عطينا الريزولتا اس سوم لا سوم ديال A et B دوك جوج الاعداد. من بعد اذا on affecte à S le résultat de A plus B. غادي تجي دابا الدور ديال ليكريتور écrire. اش غادي يكتب لينا la somme écrire par exemple la somme
de A et B إلى غير ذلك. Et la somme est نختزلوها كما أمكن. La somme est égale à 2 points apostrophe virgule S. S لا فاريابل اس اللي عطينا. كاين اللي غادي يدير صوم، كاين كل واحد كيفاش غير هاد لا فاريابل ضروري انها كما درنا هنا تديكلارا الفوق. هنا هي ديكلارينا اس الفوق، درنا الصوم ديكلاري الصوم الى غير ذلك باش البروغرام ديالنا يعرف اش من فاريابل علاش من فاريابل كنهضروا. اذا بوين فيرغول ديالنا اونطري بقات لينا دابا لا ليكتور، اقرا لا فالور ديال لا سوم ديالنا ولا لو ريزولطا. ليغ اس بوين فيرغول ليغ اس. فينالمون غادي نقولوا ليه نسدو لو كور ديال l'algorithme كما قلنا نسدو بفان كنسدو لير اس. écrire le إذن فينالمون هذه ممكن نزيدو هاد لا لير ولا نحيدوها اللي بغينا. écrire la somme est égale à S lire S. إذا قلنا lire A lire B. S on affecte à S le résultat de A plus B. من بعد غادي نديرو l'écriture écrire نقولو l'algorithme écrire la somme est égale à S lire S fin. هذا هو لو بروميي اكزامبل كيدار بهذا الشكل. اذا وريت لكم غير لا سوليسيون. exercice 1 donner l'algorithme de la somme de deux nombres. Algorithme l'entête algorithme somme point virgule. La partie déclarative هي هذه. On déclare les variables ديالنا A, B et S sont des réels. ممكن نختار entier ما بغيتش نديرو حقيقيين ميكونش فيهم كاع الفيرغول مثلا ندير اون دي زونتي. نمشيو لو كور كما قلنا كيبدا بديبي. écrire entrer la valeur de A lire A. écrire entrer la valeur B من بعد lire B. من بعد غادي نجيو لا الصوم ديالنا وغادي نافيكتيو على somme A plus B. écrire la somme est égale à S lire S fin. إذا هذا هو الالغوريثم كيدار بهذا الشكل. نخلي لكم التمرين الثاني والثالث والرابع ديروه. غادي نمشيو ننتقلوا للتمرين 5. ليكزيس 5 غادي نديرو معكم حتى هو. دوني l'algorithme du périmètre d'un rectangle. l'exercice 5 دوني l'algorithme du périmètre d'un rectangle. بغينا المحيط المستطيل نديرو ليه l'algorithme. اذا غادي نمشيو اذا فان ديال l'exercice 1 entrée. نمشيو l'exercice numéro 5. exercice numéro 5. Donner
l'algorithme, donner l'algorithme de du périphérique péré, périmètre donner l'algorithme du périmètre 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 d'un rectangle. إذا بغينا l'algorithme ديال محيط المستطيل. نفس الشيء غادي نبداو بلونتيت، غادي نكتبو algorithme périmètre. إذا لو نون ديال l'algorithme ديالنا périmètre rectangle. دائما الا بغينا نزيدو ديك الريكتونغل اما تكون مزديه ولا نديرو لو تيغي ديال الويت باش ما يطلع ليناش ليرور. ريكتونغل بوان فيرغول. اذا الغوريثم بيريمتر ريكتونغل، بغينا المحيط ديال المستطيل. كاين لي بيريمتر ديال الكاري، ديال ان كاري مربع، ديال باراليلوغرام، كاين ديال تريونغل، ان تريونغل الى غير ذلك. نمشيو لابارتي ديكلاراتيف. غادي نديكلاريو كوم فاريابل اسباس. مثلا عندنا واحد فاريابل نسميوها لونغور، غادي نحتاجو الطول والعرض وبيريمتر المحيط. اذا ثلاثه هاد لي فاريابل. لارجور هي العرض لارج، وغادي نحتاجو ايضا البيريمتر. غادي نديرو شي اختصار معين، اما بي اما بيريم. نقدر نديرو غير بي، نختصرو على الكاركتير بي. اي واحد فيكم ممكن غير يعقل على هاد بيريم هو اللي غادي نخدمو به في العناصر الجايه فيما هو اتين. اذا كلهم نعتبرهم غيال، ce sont des nombres réels. بوان فيرغول. من بعد غادي نديكلاريو لو كور، غادي نمشيو لو كور. اذا غادي نبداو بالديبي، ما تنساوش الديبي. لو كور ديال الالغوريثم كيكون اونتر ديبي اي فان. ديبي اذا غير باش نبينو هاد لو كور نديرو دائما بين الديبي و والفان. اذا الديبي اذا نصحو début écrire نحلو القوس entre guillemets donner، نقولوا لي اعطينا donner، هو كيطلب منا نعطيوه لا longueur du rectangle نسدو القيومي ونسدو القوس. donner la longueur du rectangle point virgule. من بعد نقول lire، استحسن نديرو lire entre guillemets عطيناها لا فاريابل لونغ، ما كتكونش هادي ب entre guillemets، اذا كتكونش الجيومي اونتر في لا ليكتور.
la lecture. Lire, point virgule. Lire la variable langue. نفس الشيء غادي نطلبو من l'algorithme écrire. نحلو القوس نطلقو donner la largeur هاد المرة العرض la largeur du rectangle rectangle مستطيل. نسدو القوس بوان فيرغول. نفس الشيء غادي نقولوا ليه اقرا لنا لا فاريابل ليغ لارج ونسدو القوس. اذا لارج كتلاحظوا بان لارج راه ديفينيتها هنا. متنساوش بان اي حاجه درتو ليها لا ديكلاراسيون في لا بارتي ديكلاراتيف ضروري انكم تستعملوها في لا ليكتور و والكريتور. اذا ليغ لارج بوان فيرغول. غادي نمشيو دابا نحسبوا البيريمتر ديالنا. اش سميناه في كون فاريابل بيريم. اذا بيريم غادي نقولوا ليه لافيكتاسيون. غادي بالنسبه للتمرين الاول غادي ندير ليها كوبي كولي باش ما نعاودهاش. هي هذه كوبيي. اذا كونترول سي وندير ليها كونترول في. ونجيبها لتحت. درت ليها واحد كوبيي باش ما بلا ما نمشي بلا ما نمشي لانسيرسيون اي فورم. غادي نجيبها درت ليها واحد كوبي نسخ. ها هي حتى لهنا. اذا لو بيريمتر يعني المحيط ديال المستطيل اون لافيكت غادي نافيكتيو ليه شحال كيساوي اسباس تندوزو لهنا. اذا لو بيريمتر ديال الريكتانجل est égal à 2 fois entre parenthèses. اذا كما كتعرفوا الجميع محيط المستطيل فهو يساوي الطول زائد العرض في 2 جوج مرات لونغ بلس لارج. ونسدو القوس. اذا 2 فوا داكشي اللي غادي نلقاو طول زائد العرض في 2 غادي يعطينا المحيط ديال المستطيل. مزيان. اذا ما يبقى لنا الا من غادي يلقى لنا الريزولطا ديال البيريمتر ديال المحيط المستطيل. غادي écrire نقول écrire le نعطيو une chaîne de caractères le périmètre du rectangle على حسب لي ديمونسيون اللي عطينا لهذا الريكتانجل الطول والعرض du rectangle et جوج نقاط. ونسدو لاشين د كاركتير ديالنا اونتر غيومي فيرغول. اسميت لا فاريابل اللي عطينا البيريمتر فين بيريم عطينا بيريم. ونسدو القوس ونديرو بوان فيرغول وفي الاخير نديرو فان. هذيك لي غنزيدوها ولا بلاش ماشي مشكل. لي نديروها نحترموا هاد سميتو. اذا فان.
إذا البروغرام ديالنا ينتهي هنا. البروغرام ديال لو بيريمتر. حتى هاديك ديال قبيله يستحسن نحيدو هاد ليغ. إذا exercice 5 donner l'algorithme du périmètre d'un rectangle. إذا على حسب لي ديمونسيون اللي غادي نعطيو من ناحية لا لونغور لا لارجور، وكنعرفو بأن البيريمتر est égal à 2 fois la somme de longueur plus largeur. إذا كنتمنى أنكم تستافدوا شوية من هذا الحل، ونتسنى منكم إن شاء الله بحول الله أنكم تصيفطوا لي في الواتساب الخاص ديالي لا سوليسيون ديال لي زيكزيسيس 2 3 4 6 حتى النف على ما اعتقد، ولا الويت، حتى الويت ولا النف، حتى الويت، باش نشوف نصح معكم التمارين. اذا شكرا جزيلا على انتباهكم، والى اللقاء ان شاء الله بحول الله في الدرس المقبل ان شاء الله بحول الله.